السلام عليكم، معكم خالتكم. اليوم غنديروا العسل وكراميل بسرعة بسرعة البرق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء هو السميع العليم. هذا العسل بغيتيه خفيف بغيتيه ثقيل ثقيل، هذا هو وقته، جا في وقته. سيدنا رمضان الله يدخلو علينا بالصحة والسلامة وطول العمر. كراميل فيه كاس ونص ديال كاس ونص بالضبط، كتخليها تذوب، تخليها تذوب. مني تذوب بعدي وجهك، ديري اما ما طيب كاس لاروب ديال ما طيب، اما من الصنبور قل من كاس ديال الماء. لا بغيتيه ثقيل، ما بغيتيه خفيف ديري كاس ديال الماء. صافي بحال هكا كيذوب، كتخوي كاس ديال الماء او كاس لاروب. ما تنساوش واحد like، subscribe، واحد تعليق زوين بحالكم. مليحة ضروري، قريصه مليحة ضروري. كديري الشوكولات الابيض، مني ديري الشوكولات الابيض باش يجي بنين. انا جربت دابا واحد الطريف ديال الشوكولات، انا زدت طروفها اخرين 16 قطعه بكلشي، 16 قطعه كتعطيك كراميل ولا ارباح. شتي كيفاش بغيتي تقل من هكا راه كديري تقل من هكا. شو كاس ونص شحال عطاني، هذه قرعه، راه قرعه كبيرة بحال كاس الشبري ديال الماء. عقمتها ودرتو فيها، يدي لك حتى شهرين، يدي لك حتى 3 شهور. العسل 2 زلايف 3 زلايف اللي بغيتي، قد ما بغيتي ديال العسل. كتخليه يذوب، السنيده تذوب. ما بغيتي تنسمي العسل بالحامض، طرنشه الليمون، القرفه، باش ما بغيتي تنسمي. مني تذوب السنيده كتلوحي بحال دابا 3 زلايف، ديري 2 زلايف ماء. مني ديري 2 زلايف ماء صافي كتقاوم اللي بغيتي، خفيف ثقيل كما بغيتي، عجيب وبسرعة يوجد. يلا نخليكم بالصحة والراحة.